أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت في الخطبات الماضية أتحدث عن سيدنا عمر رضي الله عنه، وكنت أتناول ذكر الغزوات والسرايا. فمن الغزوات غزوة حمراء الأسد التي ورد عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد إلى المدينة من غزوة أحد، واتجه الكفار إلى مكة، ولكن حين علم صلى الله عليه وسلم باستعداد قريش للغزو خرج مع أصحابه إلى حمراء الأسد، وهي موضع تبعد عن المدينة 8 أميال. تكلم حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه عن هذه الغزوة، وسأذكر جزءا مما قال. كانت قريش مكة قد اتجهوا إلى مكة في الظاهر، ولكن كان هناك خطر واحتمال أن يكون ذلك من أجل إغفال المسلمين، ومن المحتمل أن تعود قريش ويهاجم المدينة بغتة، لذا دبرت حراسة المدينة في تلك الليلة. وحرس الصحابة بيت النبي صلى الله عليه وسلم بوجه خاص طول الليل، ولما أصبحوا علموا أن هذا الاحتمال لم يكن مجرد خيال، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قبل صلاة الفجر تلقى خبرا أن جيش قريش قد عسكر على مسافة 1 أميال من المدينة المنورة، وأن رؤساء قريش يتناقشون بينهم بكل حماس أنه لما لا ننتهز هذه الفرصة ولم نهاجم المدينة. ووبخ بعضهم البعض الآخر وقالوا أنكم لم تقتلوا محمدا صلى الله عليه وسلم، ولم تسبوا نساء المسلمين، ولم تنهبوا أموالهم، وبل حين غلبتموهم كانت لديكم فرصة أن تبيدوهم، ولكنكم تركتموهم لكي يتقووا من جديد. فالآن لا زالت عندكم فرصة لتعودوا وتهاجموا المدينة لتقطعوا دابر المسلمين. وكان فريق آخر من قريش يقولون: عليكم أن تكتفوا بما نلتم من نصر وتعودوا إلى مكة، عسى أن تفقدوا هذا المجد الذي حصلتم عليه بهذا النصر البسيط، وأن يتحول النصر إلى الهزيمة. ولكن غلب رأي المتحمسين منهم في النهاية، واستعدت قريش للهجوم على المدينة. حين علم النبي صلى الله عليه وسلم بهذه الأمور أعلن فورا أن على المسلمين أن يستعدوا، ولكنه مع ذلك أمر بعدم خروج أحد إلا من كان حاضرا في أحد. وجاء في رواية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين علم بمناقشة قريش هذه دعا أبا بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه
وبلغهم بالأمر، فاقترح كلاهما أنه يجب تعاقب ملاحقة العدو. فكان مجاهدو أحد الذين كان معظمهم مصابين انضموا إلى سيدهم صلى الله عليه وسلم وهم مضمضي الجراح، وورد في التاريخ أنهم خرجوا فرحين وبحماس كما لو كان الجيش المنتصر يطارد العدو المهزوم. وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى حمراء الأسد بعد قطع 8 أميال، ولأنه كان وقت المساء أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالتخييم هناك، وطلب إشعال النار في مختلف الأماكن في الميدان. وفي غضون بضعة دقائق تم إشعال 500 شعلة في ميدان حمراء الأسد، وكان ذلك يبث الرعب لمن يراها من بعيد. وغالبا في هذا الوقت مر معبد رئيس بني خزاعة على النبي صلى الله عليه وسلم، وأبدى تعاطفه مع قتلى أحد، ثم انصرف إلى طريقه. وفي اليوم التالي عندما وصل إلى الروحاء وجد جيش قريش يستعد للمسير ضد المدينة المنورة، فتوجه فورا إلى أبي سفيان وقال له: ماذا تكادون تفعلون؟ والله لقد أتيت للتو من جيش محمد صلى الله عليه وسلم في حمراء الأسد، ولم أرى قط مثل هذا الجيش المرعب، وإنهم غاضبون جدا من هزيمتهم في أحد لدرجة لو رأوكم لسحقوكم. تأثر أبو سفيان وأصحابه بما أخبر به معبد، وتخلوا عن خطتهم في السير نحو المدينة، ورجعوا مع جيشهم إلى مكة فورا. وعندما علم النبي صلى الله عليه وسلم أن قريشا فروا إلى مكة، شكر الله تعالى وقال: إنه رعب أنزله الله في قلوب الكفار. وبعد ذلك أيضا أقام النبي صلى الله عليه وسلم في حمراء الأسد ليومين أو 3 أيام. غزوة بني المصطلق. حدثت غزوة بني المصطلق في العام 5 للهجرة، وتسمى غزوة المريسيع أيضا. كتب ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في ذكرها: لقد اتخذ أعداء قريش للمسلمين أبعادا خطيرة يوما بعد يوم، وكانت دعايتهم المسمومة ضد الإسلام قد جعلت العديد من القبائل العربية في الحجاز تقف ضد الإسلام ومؤسسه. ولكن الآن شكل أعداؤهم خطرا آخر، وهو أن بعض القبائل ذات العلاقات الجيدة مع المسلمين بدأت تقف ضد المسلمين بسبب تحريض قريش. وكان أولهم بنو خزاعة، وهي كانت قبيلة شهيرة، ومن عشائرها بنو المصطلق الذين استعدوا للهجوم على المدينة. ولقد زار زعيمها الحارث بن أبي ضرار العديد من القبائل المجاورة وأقنعهم بالانضمام إليه. عندما تلقى النبي صلى الله عليه وسلم تلميحا عن هذا الوضع، أرسل بريدة بن حسيب إلى بني المصطلق لتفقد الحالات من باب الاحتياط، وأكد له أن يعود بسرعة ويطلعه على حقيقة الأمر. فذهب بريدة ورأى بالفعل جيشا كبيرا يستعد لشن هجوم على المدينة، فعاد فورا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بذلك. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم المسلمين إلى حملة وقائية ضد بني المصطلق، فاستعد عدد كبير من أصحابه للسير معه، وكذلك عدد كبير من المنافقين الذين لم يرافقوه بهذه الأعداد في أي مناسبة سابقة. لقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم أبا ذر الغفاري رضي الله عنه على المدينة، أو أمر زيد بن الحارثة بحسب بعض الروايات، ثم خرج من المدينة في العام 5 للهجرة،
كان لهذه القوة 30 فرسا فقط وعدد أكبر من الجمال، وكان أفراد هذا الجيش يتناوبون الركوب بالدور. وخلال المسيرة ألقى المسلمون القبض على جاسوس الكفار، وجاءوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وبعد التأكد من صحة التهمة حاول استخبار بعض حالات الكفار، ولكنه أنكر، ولأن أمره كان مشتبها لذا قتله عمر بن الخطاب بحسب قانون الحرب في ذلك الزمن. ثم تقدم جيش الإسلام، وحين علم بنو المصطلق بمجيء المسلمين وبأن جاسوسهم قد قتل خافوا للغاية، لأن هدفهم كان شن الهجوم المباغت على المدينة، ولكن انقلبت الموازين بسبب تيقظ النبي صلى الله عليه وسلم، فارتعبوا جدا. وأما القبائل الأخرى التي اجتمعت لمساندتهم خافت بتصرف إلهي إلى حد أنها تخلت عنهم فورا وعادت إلى ديارها. ولكن بني المصطلق كانوا قد شربوا من قريش جام العداء بحيث لم يرجعوا عن إرادتهم للقتال، وظلوا مصرين لمواجهة الجيش الإسلامي بكل عدة وعتاد. حين وصل النبي صلى الله عليه وسلم موضع المريسيع الذي كان بنو المصطلق مخيمون قريبا منه، والذي هو بقرب الساحل بين مكة والمدينة، أمر بالتخييم. وبعد أن رتب قواته ووزع الألوية، طلب من حضرة عمر الذهاب إلى بني المصطلق وإخبارهم أنهم إذا تخلوا عن عدائهم للمسلمين حتى في هذه المرحلة واعترفوا بسلطة النبي صلى الله عليه وسلم فسيتركون بسلام، وسيعود المسلمون إلى المدينة المنورة. فرفضوا العرض بغطرسة واستعدوا للقتال، حتى ورد أن أول من بدأ بإطلاق السهام كان رجل من بني المصطلق. لما رأى النبي صلى الله عليه وسلم حالتهم هذه أمر أصحابه بالرد بالمثل، لأن العدو كان قد بدأ الحرب، واستمرت الرماية بين الفريقين لبعض الوقت، ثم أمر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه بالهجوم المفاجئ الذي هز أقدام الكفار، فقد طوقهم المسلمون ببراعة حتى حوصروا جميعا واضطروا إلى إلقاء أسلحتهم. وانتهت المعركة التي كان من شأنها أن تأخذ صورة خطيرة بعد قتل 10 كفار ومسلم. يقول ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة خاتم النبيين: لا بد من الذكر في هذا المقام أن هناك رواية في صحيح البخاري عن الغزوة نفسها أن النبي صلى الله عليه وسلم هاجم بني المصطلق على حين غرة منهم حين كانوا يسقون مواشيهم. ولو تأملنا في ذلك لوجدنا أن هذه الرواية لا تخالف ما رواه المؤرخون، بل الحق أن هاتين الروايتين تتعلقان بمناسبتين مختلفتين. وواقع الأمر هو أنه عندما وصل جيش المسلمين قرب بني المصطلق كانوا غير مستعدين ومشتتين نوعا ما، لأنهم لم يعرفوا أن المسلمين قد اقتربوا منهم كثيرا، وإن كانوا يعلمون عن تحركات جيش المسلمين. والرواية في صحيح البخاري تشير إلى حالتهم هذه. ولكن عندما علموا بوصول المسلمين رتبوا صفوفهم واستعدوا للمواجهة فورا بناء على استعدادهم السابق، وهذا ما ذكره المؤرخون. وقد شرح هذا الاختلاف العلامة ابن حجر وغيره من الباحثين، ويبدو شرحهم صحيحا.
وقد حدث عند العودة من غزوة بني المصطلق كما جاء في صحيح مسلم عن جابر بن عبد الله قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزاة، فكسع رجلا من المهاجرين رجلا من الأنصار، فقال الأنصاري: يا للأنصار، وقال المهاجري: يا للمهاجرين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما بال دعوى الجاهلية؟ قالوا: يا رسول الله، كسع رجل من المهاجرين رجلا من الأنصار. فقال: دعوها فإنها منتنة، أي اتركوا مثل هذا الكلام ولا تخاصموا على أمور بسيطة. فسمعها عبد الله بن أبي فقال: قد فعلوها، والله لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. قال عمر: دعني أضرب عنق هذا المنافق. فقال: دعه، لا يتحدث الناس أن محمدا يقتل أصحابه. وتفصيل هذا الحادث مذكور في سيرة خاتم النبيين، ولكني أتركه جانبا لأني قد ذكرته من قبل أيضا. وقد جاء في سيرة النبي لابن هشام بشأن حالة عبد الله بن أبي، وجعل بعد ذلك إذا أحدث الحدث كان قومه هم الذين يعاتبونه ويأخذونه ويعنفونه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر بن الخطاب حين بلغه ذلك من شأنهم: كيف ترى يا عمر؟ أما والله لو قتلته يوم قلت لي أقتله لا أرعدت له آنف، لو أمرتها اليوم بقتله لقتلته. قال عمر: قد والله علمت لأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم بركة من أمري. لما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يصلي الجنازة على رئيس المنافقين عبد الله بن أبي، جذبه عمر رضي الله عنه فقال: أليس الله نهاك أن تصلي على المنافقين؟ فقال: أنا بين خيرتين، أستغفر لهم أو لا أستغفر. فصلى عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم عندما نهاه الله تعالى كليا عن الصلاة على مثل هؤلاء الناس، امتنع صلى الله عليه وسلم عن الصلاة على المنافقين. عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله أن عمر بن الخطاب جاء يوم الخندق بعدما غربت الشمس، فجعل يسب كفار قريش. قال: يا رسول الله، ما كدت أصلي العصر حتى كادت الشمس تغرب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والله ما صليتها. فقمنا إلى بطحان، هو واد من وديان المدينة، فتوضأ للصلاة وتوضأنا لها، فصلى العصر بعدما غربت الشمس، ثم صلى بعدها المغرب. هذه الرواية جاءت في صحيح البخاري. هناك آراء حول كم صلاة لم يقدر النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه على أدائها يوم الخندق، وهناك روايات مختلفة بهذا الشأن.
عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله قال: جعل عمر يوم الخندق يسب كفارهم، وقال: ما كدت أصلي العصر حتى غربت. قال: فنزلنا بطحان فصلى بعدما غربت الشمس ثم صلى المغرب. هذه الرواية أيضا مأخوذة من صحيح البخاري بشيء من الاختلاف، إذ قد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أيضا في الرواية الأولى. حدثنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم الخندق، فقال: ملأ الله قبورهم وبيوتهم نارا كما شغلونا عن صلاة الوسطى حتى غابت الشمس. عن أبي عبيدة بن عبد الله عن أبيه أن المشركين شغلوا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الخندق عن 4 صلوات حتى ذهب من الليل ما شاء الله. قال فأمر بلالا فأذن، ثم أقام فصلى الظهر، ثم أقام فصلى العصر، ثم أقام فصلى المغرب، ثم أقام فصلى العشاء. مسند أحمد بن حنبل. لقد ضعف المسيح الموعود عليه السلام هذه الروايات كلها، وصحح رواية واحدة فقط ذكر فيها أداء صلاة العصر في وقت ضيق مقارنة مع وقتها العادي، فيقول عليه السلام ردا على اعتراض القسيس فتح مسيح على فوات صلوات النبي صلى الله عليه وسلم 4 يوم الخندق: أما وسوستك الشيطانية أنه تم أداء 4 صلوات معا بعد فوات وقتها عند حفر الخندق، فأولا هذا مدى علمكم بأنكم لا تعرفون معنى القضاء. أيها الغافل، القضاء هو أداء الصلاة وليس تركها، وإن ترك الصلاة لا تعني قضاءها، وإذا فات وقت أداء الصلاة فهذا يعني فوات الصلاة. لذا نشرنا إعلانا بجائزة قدرها 5000 روبية، محتواها أن الجاهل الذي لا يعرف معنى القضاء كيف يعترض على الإسلام، والذي لا يقدر على استخدام الكلمات في محلها كيف يجوز له أن ينقض أمورا دينية. وأما الاعتراض على جمع 4 صلوات عند حفر الخندق، فجواب هذه الوسوسة السخيفة هذه هو قول الله: لا إكراه في الدين، أي لا توجد في الدين شدة تؤدي إلى هلاك الإنسان. ولذا أمر الله تعالى جمع الصلوات وقصرها عند الضرورة والمصيبة، ولكن لا يوجد في حديث موثوق به ذكر جمع 4 صلوات بتلك المناسبة، بل ورد في فتح الباري شرح صحيح البخاري أن ما حدث هو أنه قد تم أداء صلاة العصر في وقت ضيق، ولو كنت موجودا أمامنا الآن لسألناك. لقد وجه المسيح الموعود عليه السلام هذا الكلام إلى المعترض: هل هذه الرواية متفق عليها أن 4 صلوات فاتته قد جمعت؟ إن جمع 4 صلوات أي الظهر والعصر والمغرب والعشاء ممكن بحسب حكم الشرع. نعم، يوجد في حديث ضعيف أنه قد تم أداء صلاة الظهر والعصر والمغرب والعشاء جمعا، ولكن الأحاديث الأخرى الصحيحة تدحضه، ولا يثبت إلا أداء صلاة العصر في وقت ضيق. أما الدور الذي لعبه سيدنا عمر رضي الله عنه عند صلح الحديبية، فقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا عمر بن الخطاب رضي الله عنه ليبعثه إلى أهل مكة ليخبر علية قريش سبب قدومه. فقال عمر: يا رسول الله، إني أخاف قريشا على نفسي، وقد عرفت عداوتي إياها وغلظتي عليها، وليس بها من قوم عدي بن كعب أحد يمنعني،
وهكذا أظهر عمر رضي الله عنه شيئا من التردد في الذهاب إليهم. وفي رواية أنه رضي الله عنه قال أيضا: يا رسول الله، إن أردت فسأذهب. فلم يجبه النبي صلى الله عليه وسلم شيئا. وقال عمر أيضا: ولكني أدلك على رجل هو أعز بها مني، عثمان بن عفان. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم عثمان بن عفان، وبعث إلى أبي سفيان وغيره من سادات قريش لكي يخبرهم أنه صلى الله عليه وسلم لم يأتي لحربهم، إنما جاء لزيارة الكعبة وتعظيمها وتوطيد حرمتها. وسبق أن بينت هذه الواقعة مفصلة عند ذكر سيدنا عثمان رضي الله عنه. وكتب حضرة ميرزا بشير أحمد: بينما كانت شروط صلح الحديبية تكتب، وصل أبو جندل بن سهيل بن عمر سفير قريش يحجل في قيوده وأصفاده بصعوبة بالغة إلى هذا المجلس. وكان أهل مكة قد قيدوا هذا الفتى بسبب إسلامه، وكانوا يعذبونه أشد التعذيب. فلما علم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد وصل قريبا من مكة، انفلت أبو جندل من أيديهم بطريقة أو أخرى، ووصل إلى الحديبية مصفدا بقيوده. واتفق أنه عند وصوله هناك كان أبوه يملي أحد شروط الصلح، وهو أن كل من أسلم من أهل مكة ولحق بالمسلمين سيردونه لأهل مكة رغم إسلامه. فأتى أبو جندل يحجل في قيوده، وألقى نفسه أمام المسلمين، واستغاث بهم بصوت ملؤه الألم، ونادى: يا معشر المسلمين، إنما أعذب بسبب إسلامي، فبالله عليكم أنقذوني. فانفطر قلوب المسلمين ألما برؤية هذا المشهد، ولكن سهيل أبى إلا العناد، فقال للنبي صلى الله عليه وسلم: إن أول شيء أطالبك به بحسب هذه المعاهدة هو أن ترد لي أبا جندل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لم نفرغ من إبرام المعاهدة بعد، وإنما لا نزال في المفاوضات ولم ننتهي منها. قال سهيل: إن لم ترد لي أبا جندل فاعتبر إجراءات المعاهدة ملغية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم درءا للجدال: حسنا، تعال وأطلق سراح أبي جندل منة وكرما منك. قال سهيل: كلا، لن أفعل ذلك أبدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تعاند يا سهيل، وارضى بما أقول. قال سهيل: لن أقبل ما تقول. وعندها استغاث أبو جندل وقال: يا معشر المسلمين، أيرد أخوكم المسلم إلى المشركين وهو معذب هذا التعذيب الشديد؟ والغريب هنا في الأمر أن أبا جندل لم يستغث عندها بالنبي صلى الله عليه وسلم، بل استغاث بعامة المسلمين، ولعل ذلك لعلمه أن النبي صلى الله عليه وسلم لن يخل بإجراءات المعاهدة مهما انفطر قلبه بالألم، بينما كان يتوقع أبو جندل من عامة المسلمين أنه ربما تثور غيرتهم فيسعون لإيجاد سبيل لخلاصه وشروط المعاهدة تكتب. ولكن المسلمين ما كانوا ليتخطوا خطوة خلاف مرضاة رسول الله صلى الله عليه وسلم مهما بلغ بهم الحماس. ثم صمت النبي صلى الله عليه وسلم برهة، ثم قال لأبي جندل بكلمات ملؤها الألم: أبا جندل، اصبر واحتسب، فسوف يجعل الله سبيلا للخلاص حتما لك ولأصحابك من المسلمين المستضعفين، ولكننا مضطرون الآن لأننا قد آتينا أهل مكة العهود والمواثيق، ولا نستطيع فعل شيء ننكثها به. كان المسلمون يرون هذا المشهد مستشيطين غضبا بسبب غيرتهم الدينية، ولكنهم لزموا الصمت مهابة للرسول صلى الله عليه وسلم. وأخيرا لم يتمالك سيدنا عمر نفسه،
فاقترب من النبي صلى الله عليه وسلم وقال: ألست على الحق؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلى. فقال عمر: ألسنا على الحق وعدونا على الباطل؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلى. قال عمر: ففيما نعطي الدنية في ديننا؟ فأجابه النبي صلى الله عليه وسلم إجابة قصيرة نظرا إلى حالته وقال: يا ابن الخطاب، إني رسول الله وأنا أدرى بمشيئته تعالى، ولا يمكن أن أخالفها، وهو ولي وناصري. ولكن لم تهدأ ثورة عمر، بل ازدادت هياجا، فقال: ألم تقل لنا أننا سنطوف ببيت الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: نعم، لقد قلت ذلك، لكني متى قلت أننا سنطوف بالبيت هذا العام؟ قال عمر: نعم، لم تقل هذا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فعليك أن تنتظر، وسوف تدخل مكة وستطوف بالكعبة إن شاء الله تعالى. ولكن عمر لم يطمئن بهذا الجواب لشدة حماسه، إلا أنه ذهب من عنده صلى الله عليه وسلم مهابة له، ورجع متغيظا إلى أبي بكر وتكلم معه بمثل هذا الكلام الحماسي. فرد عليه أبو بكر بمثل جواب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال له ناصحا: عليك أن تعود لصوابك، ولا تدع يدك تضعف في الاستمساك بركاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فوالله إن الذي قد وضعنا أيدينا في يده صادق في كل حال. قال عمر رضي الله عنه: لقد تكلمت بهذه الكلمات من فورة حماسي، ولكني ندمت عليها بعد ذلك ندما شديدا، وقمت بأعمال نافلة كثيرة توبة مني وكفارة لأثر هذا الضعف الذي ظهر مني، أي أخرجت الصدقات وصمت صياما وصليت النوافل وحررت الرقاب كفارة لضعفي هذا. وكان حضرة الخليفة الرابع رحمه الله ألقى خطابا قبل خلافته في إحدى الجلسات السنوية، وأقرأ على مسامعكم اقتباسا منه في سياق هذا الحدث. قال حضرته: لا شك أن صرخة الألم والكرب التي انطلقت من قلب عمر رضي الله عنه على شاكلة سؤاله هذا كانت مكبوتة في صدور كثيرة أخرى، ولا جرم أن المشاعر التي آتاها عمر رضي الله عنه اللسان لم تكن مشاعره هو فقط، بل كانت مشاعر المسلمين الآخرين أيضا، وكانت مثل هذه الأفكار هائجة في مئات الصدور الأخرى، فعبر عنها عمر رضي الله عنه، وكان هذا زلة منه، فلم يزل قلقا بسببها طوال حياته، فصام أياما كثيرة، وقام بالعبادة والنوافل بكثرة، وتصدق كثيرا، وبلل مكان سجوده بالدموع مستغفرا ربه، ولكن قلقه هذا لم يزل. كان قلقه عند الحديبية مؤقتا، بدلته الرحمات النازلة من السماء طمأنينة بسرعة. أما هذا القلق الذي تولد في قلب عمر نتيجة سؤاله الذي سأله متسرعا مستعجلا، فأصبح قلقا دائما لم يتركه طوال حياته قط. فكان رضي الله عنه يقول بحسرة دائما: ليتني لم أوجه للنبي صلى الله عليه وسلم ذلك السؤال. يقول حضرة الخليفة الرابع: لقد فكرت مرارا في قول سيدنا عمر رضي الله عنه: لا لي ولا علي، الذي كان يكثر من ترديده وهو في أنفاسه الأخيرة على فراش الموت، أي: يا ربي، إني لا أسألك أي أجر على حسناتي، وإنما أسألك أن تغفر لي أخطائي. وأرى أن تصور خطئه في ميدان الحديبية هو الذي كان يقلقه أكثر من أي خطأ آخر. لا جرم أنه لم يكن هناك أحد يعلم كيفية قلب النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يرى قلق أصحابه وانكسار قلوبهم عند كتابة الصلح سوى سيده السماوي ورفيقه الأعلى الذي كان يحبه حبا شديدا. ولكنه صلى الله عليه وسلم قد قال الكثير في هذه الجمل الثلاث البسيطة التي جرت على لسانه صلى الله عليه وسلم ردا على عمر.
لقد وقع سيدنا عمر رضي الله عنه أيضا على المعاهدة التي أبرمت بين المسلمين وقريش مكة عند صلح الحديبية. كتب ميرزا بشير أحمد بهذا الشأن وقال: تم إعداد نسختين لهذه المعاهدة ووقع عليها شهود كبار زعماء الطرفين. أما من وقع من جانب المسلمين فهم أبو بكر وعمر وعثمان وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص وأبو عبيدة. وبعد إتمام المعاهدة أخذ سهيل بن عمرو نسخة من المعاهدة ورجع بها إلى مكة، أما النسخة الثانية فبقيت عند النبي صلى الله عليه وسلم. وورد في سيرة خاتم النبيين بخصوص عودة النبي صلى الله عليه وسلم من الحديبية بعد الصلح: بعد التفرغ من نحر الهدي أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالعودة إلى المدينة، وكان قد مضى على بقائه صلى الله عليه وسلم في الحديبية ما يقرب من 20 يوما. فلما وصل صلى الله عليه وسلم أثناء العودة إلى كراع الغميم بالقرب من عسفان، وعسفان تبعد من مكة 103 كيلومترات، وكراع الغميم واد تبعد 8 أميال من عسفان، كان الوقت ليلا، فأعلن النبي صلى الله عليه وسلم لاجتماع الصحابة، ثم قال لهم أن سورة قد أنزلت عليه الليلة وهي أحب إليه من كل شيء في الدنيا، وهي سورة الفتح. أي لو دخلتم مكة هذا العام لما كان دخولكم آمنا، بل كان سيؤدي إلى إثارة حرب وإراقة دماء كثيرة، ولكن الله تعالى أراني في الرؤيا مدخلا آمنا، لذلك فقد هيأ الله تعالى صورة للأمن نتيجة معاهدة الصلح هذا العام، وبالتالي ستدخلن المسجد الحرام قريبا إن شاء الله آمنين وفق ما أراني الله تعالى في الرؤيا، وهكذا حصل تماما. فلما قرأ النبي صلى الله عليه وسلم هذه الآيات على الصحابة استغرب بعضهم الذين كان لا يزال الحزن والكآبة تخالطهم تجاه صلح الحديبية، فتساءلوا: نعود من هنا غير ناجحين في الظاهر، فكيف إذن يبشرنا الله تعالى بالفتح ويباركنا عليه؟ حتى أن بعض الصحابة المتسرعين قالوا: هل هذا يعد فتحا بحيث نعود محرومين من طواف بيت الله؟ فلما بلغ ذلك النبي صلى الله عليه وسلم أظهر استياءه وألقى خطابا مختصرا قال فيه بكل حماس بأن هذا الاعتراض تافه، لأنكم إذا فكرتم مليا فهذه الهدنة في الواقع فتح عظيم لنا، فقريش الذين خرجوا إلى ميدان الحرب ضدنا وافقوا على وضع حد لتلك الأعمال وأقاموا عهد السلام معنا، وقد وعدوا بفتح أبواب مكة لنا في العام المقبل، فسنعود لمكة في سلام وأمن محميين ضد أذى المكيين ومتنفسين عبق المزيد من الانتصارات. وهكذا فهذا فتح عظيم. هل نسيتم أحد والأحزاب عندما غزتكم قريش، وكيف جاءوا من فوقكم ومن أسفل منكم، وضاقت عليكم الأرض بما رحبت، وزاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر، ولكنكم ترون اليوم قريش أنفسهم يبرمون معاهدة الأمن والسلام. وبناء على ذلك قال الصحابة: يا رسول الله، الآن فهمنا وأدركنا الحقيقة، فرؤيتنا محدودة ولا نرى بقدر ما تستطيع رؤيته، ونحن ندرك الآن أن هذه المعاهدة هي في الواقع فتح عظيم لنا. كان عمر قبل خطاب النبي صلى الله عليه وسلم في حيرة واضطراب كبيرين، وقد روى عمر: أثناء رحلة العودة من الحديبية اقتربت من النبي صلى الله عليه وسلم ليلا وبادرته بالكلام، لكنه لم يجب. حاولت الكلام معه 2 أو 3 مرات لكنه ظل صامتا. حزنت كثيرا من التزامه الصمت، فقلت في نفسي: هلكت يا عمر، حيث خاطبت النبي صلى الله عليه وسلم 3 مرات فلم يجبك. قال عمر: فتقدمت أمام الناس فطفقت أفكر في الأمر بكل قلق واضطراب، وخشيت أن ينزل في آية في القرآن، وبينما كنت كذلك إذ سمعت صارخا يصرخ بي ويقول: النبي صلى الله عليه وسلم يستدعي عمر بن الخطاب. فقلت لعله قد تحقق ما خشيت منه،
فقد نزلت في آية في القرآن: وسارعت إلى النبي صلى الله عليه وسلم مضطربا فسلمت عليه وجلست بجانبه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد أنزلت علي سورة لهي أحب إلي من الدنيا جميعها. ثم قرأ آيات من سورة الفتح. قال عمر: يا رسول الله، هذه المعاهدة فتح للإسلام حقا؟ فأجاب: بالتأكيد إنها فتح عظيم لنا. فاطمأن عمر وسكت، ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: لقد كتب النبي معاهدة الصلح مع مشركي مكة في الحديبية، مما أثار لدى الصحابة قلقا وحزنا لدرجة أن شخصا مثل عمر قد ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال له: أولست قد وعدتنا أن سنأتي البيت فنطوف به؟ أما كانت الغلبة مقدرة للإسلام؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بلى. قال عمر: فلما نعطي الدنية في ديننا إذن؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا شك أن الله تعالى وعد بأننا سنطوف بيت الله، ولكنه لم يعد أن هذا سيكون في هذا العام. ذكر عمر رضي الله عنه مستمر وسيستمر في المستقبل أيضا. أما الآن فسأتناول ذكر بعض المرحومين الذين سأصلي عليهم صلاة الغائب، وأولهم السيد ملك محمد يوسف سليم، الذي كان رئيس مكتب الكتابة السريعة، وقد توفي عن عمر يناهز 86 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان أحمديا وحيدا في عائلته، وقد وفق للبيعة في عام 1952. لقد وظفه أخوه الأكبر في مؤسسة السكة الحديدية، حيث كان مير حميد الله الأحمدي يشتغل رئيس المهندسين، وكانت جريدة الفضل تأتيه باستمرار، فأصبح مير حميد الله يبلغه دعوة الأحمدية. وبعد مواظبة محمد يوسف سليم على قراءة جريدة الفضل قبل الأحمدية، فلما علم أهله أخافوه وهددوه بقتله ليترك الأحمدية، فقد ترك البيت ولم يترك الأحمدية. فلما تفاقم الخطر أسرت إليه والدته في إحدى الليالي مختفية عن أبنائها الآخرين أن يغادر البيت دون العودة إليه، لأن حياته مهددة بالخطر. لقد حصل على الماجستير في العلوم الإسلامية من جامعة البنجاب بلاهور، ثم سجل في الجامعة الأحمدية في عام 1958، وتخرج في عام 1963. وبعد ذلك تم تعيينه في مكتب دار الإفتاء مع السيد ملك سيف الرحمن مفتي الجماعة، ثم تم نقله إلى قسم الكتابة السريعة في عام 1967، حيث عينه الخليفة الثالث رحمه الله مكان المولوي محمد يعقوب طاهر رئيس قسم الكتابة السريعة، المولوي الذي توفي آنذاك، فظل رئيسا لقسم الكتابة السريعة إلى عام 1985. وكان قد عهد إليه في هذا المكتب إعداد تقارير حول خطب خليفة المسيح وبرامجه وخطاباته، وإعداد تقارير حول جولاته وغيرها. ولقد تشرف بالاشتراك في مؤتمر كسر الصليب المنعقد في لندن في عام 1978 مع الخليفة الثالث رحمه الله تعالى، وأعد تقريرا حوله. وقد عاون الخليفة الرابع رحمه الله في إعداد تأليف كتاب سوانح فضل عمر، وقد ذكره الخليفة الرابع رحمه الله بكلمات جميلة. ولما قام الخليفة الرابع رحمه الله بجولته إلى أستراليا وجزر فيجي وسنغافورة، تشرف ملك يوسف سليم بالسفر معه، كما قام بطريق أحسن بإعداد أشرطة لخطب الخليفة الرابع بعد هجرته. ونظرا للالتزام بالحيطة كان يذهب بنفسه إلى بيت أحد البيوت في فيصل أباد، حيث كان يعد هذه الأشرطة، ثم كان يأتي بها إلى ربوة. لقد عمل لفترة وجيزة في ميدان العمل كداعية، ووفق للعمل على تجميع خطب طاهر في مؤسسة طاهر، وفي مكتب السكرتير الخاص وفق لكتابة مجريات مجالس الشورى. على أي حال، بعد تقاعده كان يتم إعادة توظيفه كل مرة، ثم تقاعد في عام 2013 بسبب المرض. كان تزوج 2، حيث أنجب من الزوجة الأولى ابنة، وبعد وفاتها تزوج أخرى، ولدت له 2 و3 بنات. قالت ابنته قدسية محمود سردار المحترمة: لقد ربط والدنا علاقتنا بالله تعالى ونصحنا بذلك كثيرا.
وكان يطلب منا الالتزام بالصلوات بصرامة، وكان يبدي العتاب على أداء الصلاة متأخرة، وكان يتضرع كثيرا في التهجد، وكان يقرأ كل يوم جزءا كاملا من القرآن الكريم، وحتى في المرض كان يسأل دوما هل حان وقت الصلاة أم لا، حيث كان عنده اهتمام كبير بالصلاة. وغرس فينا جيدا حب الخلافة وطاعتها، فكان يحب الخلافة لأقصى حد، فكان يقول أن البركات كلها تكمن في طاعة الخلافة فقط، وتحمل صعوبات بالغة من أجل الأحمدية. كتب السيد رشيد طيب المحترم نائب السكرتير الخاص أن الأستاذ ميرزا نقل إلى قسم الكتابة السريعة في عهد الخليفة الثالث، ووفق للخدمة طويلا في هذا القسم، حيث كان يكتب الخطب وغيرها، وكان يعد تقارير من أجل جريدة الجماعة الفضل، فكان ينجز أعماله بكل إخلاص ومسؤولية وبشكل منسق ورائع جدا، وكان مستواه الأدبي أيضا رفيعا جدا، فقد تشرف برفقة سيدنا الخليفة الثالث والرابع رحمهم الله في جولاتهما إلى أفريقيا وأوروبا، وكان ينجز عمله بمنتهى الدقة، وكان يكتب كل كلمة بكل حذر وتدبر وبعد الدعاء، حتى لا يبقى أي فرق فيما كتبه وبين الأصل. وحتى بعد تقاعده في عام 2013 كان يدعى إلى مكتب السكرتير الخاص عندما تطرأ أي مشكلة في إعداد التقرير للشورى، فكان يلبي النداء فورا، وكان دوما يقول أنه يعد ذلك سعادة له. إن صورته المرتسمة على دماغي أيضا أنه كان إنسانا هادئا منهمكا في عمله، وقد أدى حق الوقف، حيث كان ينجز جميع أعماله بصمت، ولم يرفع أي طلب، بل كان يعيش ببساطة، غفر الله له ورحمه، ووفق أولاده أيضا لمتابعة حسناته. المرحوم التالي الذي أريد ذكره اليوم السيد شعيب أحمد المحترم، واقف الحياة، الذي كان ابن السيد بشير أحمد المحترم من كالا أفغانان من دراويش قاديان، وكان عمره 56 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم قد توظف في مكاتب الجماعة في عام 1987، وخدم الجماعة في شتى مكاتب الأنجمن، من موظف إلى رئيس القسم إلى الناظر، كما خدم بصفته المسؤول عن مكتب النظارة العليا والجلسة السنوية، وناظرا لبيت المال الإنفاق، وناظما للمال في الوقف الجديد، ورئيسا للجلسة السنوية، ورئيسا لمجلس خدام الأحمدية في الهند، ومدة خدمته أكثر من 33 سنة. كان مهتما بالعبادة كثيرا، وكان يداوم على التهجد والنوافل، وكان له معيار رفيع لطاعة الخلافة، فكان يقول يجب تنفيذ كل توجيه آت من الخليفة فورا، وكان له علم عميق للقرآن الكريم، وكان قد قرأ كتب سيدنا المسيح الموعود عليه السلام وخلفائه أيضا، وكانت معلوماته الدينية غزيرة، وكانت عنده موهبة لإلقاء الخطاب حول أي موضوع، وكان خلوقا جدا واجتماعيا، وكان يحب الناس من كل طبقة، وكان يهتم بسد حاجات ذوي الحاجة وأتباعه. كل إنسان في قاديان يمدحه كثيرا، كان عالي الهمة وشكورا، وكان موصيا أيضا. ترك خلفه زوجة وابنين. كان سهر السيد جلال الدين نير المحترم رئيس صدر أنجمن أحمدية في قاديان. كتب السيد رفيق بيك ناظر بيت المال الدخل في قاديان أنه قد عمل مع المرحوم 18 عاما في مجلس خدام الأحمدية في الهند ومكتب الجلسة السنوية بقاديان، فكان بقدوته العملية يماشي الخادمين. في أيام الجلسة كان يبقى في المكتب حتى الساعة 3 والرابعة صباحا، وكان يتفقد مساكن الضيوف، وحيثما وجد أي خلل أصلحه فورا، وكان دوما ينصح بإكرام ضيوف سيدنا المسيح الموعود عليه السلام كما يجب، وإذا صدر أي اعتداء من أي موظف على أي ضيف اعتذر شخصيا من الضيف.
وكتب زوج أخته أيضا أنه كان يقول: لم أعادي أحدا قط. يقول مفتش وكالة المال للتحريك الجديد: كانت لي جولة طويلة ممتدة على 75 يوما إلى ولايتي كيرالا وتامل نادو في الهند، وخلال ذلك مرضت فاعتنى المرحوم بي كالوالدين، تغمده الله بواسع رحمته وغفر له، وألهم زوجته وأولاده الصبر والسلوان ووفقهم لمواصلة حسناته. الذكر التالي اليوم للداعية الأحمدي في قاديان السيد مقصود أحمد بتي، الذي توفي في 18 من مايو عن عمر يناهز 52 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم من منطقة جاركور محافظة راجوري في ولاية جامون وكشمير، ومدة خدمته 30 سنة. لقد خدم الجماعة بصفته أمير الجماعة في إقليم لكناو والداعية المسؤول في سرينغر لمدة سنة واحدة، ومن عام 2017 حتى الوفاة خدم الجماعة بصفته قاضيا في دار القضاء، فكان ينجز أعماله في دار القضاء بكل نشاط وإخلاص، فقد حكم في عشرات القضايا. كان مهتما بإنجاز ما عهدت إليه من الأعمال، حتى حين كان يتلقى العلاج في المستشفى في الآونة الأخيرة بعد إصابته بكورونا كان يشغل باله أعماله. كان واقف الحياة الدمثل خفيف الظل والشجاع والمتفهم والنشيط، وكان موصيا وترك إضافة إلى الوالدة و3 إخوة، زوجته و3 بنات. تغمد الله المرحوم بواسع رحمته وغفر له وحفظ بناته ووفقهن لمواصلة حسناته. الذكر التالي اليوم للسيد جاويد إقبال من فيصل أباد، فقد توفي عن عمر يناهز 66 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كتب ابنه طلحة جاويد المحترم أن الأحمدية جاءت إلى عائلته عن طريق جد والده الشيخ جاكيرا، الذي كان مشهورا بمهنته صناعة الطواحين وتصليحها، حيث كان يعمل متجولا في الأزقة، وخلال ذلك كان يردد أبيات سيدنا المسيح الموعود عليه السلام لكي تنفتح سبل التبليغ. كان المرحوم يداوم على التهجد إضافة إلى الصلوات ال5، كما كان ينصح أهل بيته أيضا أن يصلوا جماعة، وكان يقيم الصلاة جماعة في بيته، وكان يقرأ القرآن مع الترجمة بانتظام، وكان يولي اهتماما خاصا بالاستماع إلى خطبة الجمعة، حيث كان يجلس معه أهل بيته ويستمعون جميعا معا إلى الخطبة على MTA، وكان عنده حماس لخدمة الدين لدرجة الجنون. وبعد صدور القانون ضد الجماعة في عام 1984، حين كانت خطبة الخليفة توصل إلى أبناء الجماعة عبر أشرطة، كان المرحوم يحمل الأشرطة في كيس ويوصلها إلى فروع الجماعة في شتى القرى بالدراجة. ثم حين بدأت MTA ركب الصحن الفضائي في بيته، وكان يدعو الناس إلى بيته ليسمعهم الخطبة. ترك المرحوم خلفه والدته وزوجته السيدة أمة الباسط وابنين وبنتا، رحمه الله وغفر له. الذكر التالي اليوم للسيدة المرحومة مديحة نواز، زوجة السيد نواز أحمد المحترم الداعية الإسلامي الأحمدي في غانا، فقد توفيت في 16 من أبريل عن عمر يناهز 36 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. وتوفيت في غانا. كتب زوجها الداعية: لقد وجدتها خلال 16 سنة بعد الزواج متصفة بخصال رائعة كثيرة، فكانت صبورة جدا ومواسية ومضحية، وكانت أما رائعة وزوجة وفية، فكانت كلما سنحت لها الفرصة علمت الأولاد، كما كانت تجلس أولادها معها لتعلمهم القرآن الكريم، وكانت تحسن إلى أقاربي ولم ترد على كلام قاس لأحد قط، بل كانت تصبر وتنصحني أيضا بالصبر، وكانت تنصح دوما بالدعاء، وكانت تراعي أبسط الأمور في تربية الأولاد، وكانت تذكر أمام الأولاد بركات الخلافة لتربطهم بالخلافة.
كانت سيدة زاهدة وصالحة، تركت خلفها زوجا و3 أولاد هم فراد صفيح عمره 13 سنة، وفيضية عمرها 8 سنوات، وزارة عمرها 1 سنة، كلهم بفضل الله موقوفون في مشروع وقف نو. تقبل الله دعوات المرحومة بحق أولادها، ورفع درجاتها، وغفر لها ورحمها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.